شنو يا طيب؟ مالك جاي زعلان كده؟ ناس مكتبنا، الناس دي منافقة بصورة كده خرافية. الحاصل شنو؟ انت اصلك لا بعجبك العجب ولا الصيام في رجب. طيب انا بسألك يا عطية، 2 + 2 بيساوي كم؟ ودي دار لها إجابة؟ ما بيساوي 4. في شنو الجديد شنو؟ ولك شو يا زلمة هذه الأفكار العبقرية؟ Thank you, sir. Very good idea, sir. ايش رايك الطيب؟ اشوفك ما تشارك. ايش مالك زعلان؟ يا ابو صالح، انا راجل محاسب، انا اللي بعرفه احنا المشروع الاول لسه ما طلعنا من الديون اللي فيه، احنا المشروع الاول غرقانين فيه ديون، فكيف نجي نورط نفسنا في مشروع تاني؟ الميزانية اللي انت قلتها دي ميزانية على الورق، ما موجودة على البنك، فكيف 2 + 2 بيساوي 5؟ لا، 2 + 2 بيساوي 4 يا ابو صالح. يا طيب، انت غلطان ثم غلطان ثم غلطان. يا اخي اربط الحمار مطرح ما يريد صاحبه. يا عطية، انا عيني للغلط وما اتكلم؟ يا بشر، المشروع ده لو فشل انت بدخلوك السجن؟ لا، المشروع ده لو فشل بدفعوك قروشه؟ بس يا عطية لكن يا طيب، انا ما عايز منك كلام زيادة، رد علي بلا او نعم. لا. المشروع الاول لما انفشل مرتبك وقف؟ لا. يا طيب، قول حاضر وتمام وما تعترض عشان ما تنطرد. الكلام ده واضح ولا اعيده لك تاني؟ ها؟